اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجكم اخ كبير، واعمل شير قبل ما تتفرج. الوطن هو بتاعه كبيره يعيش فيها مجموعه من البتوع الصغيرين، كلما كانوا شبه بعض كلما كان ذلك افضل واسهل. وازيكم يا النهارده هنتكلم على الاقليات، والحقيقه انا ما كنتش عايز اتكلم على هذا الموضوع لان دي برضو من ضمن المواضيع والالفاظ القذره الزباله غريبه على مسامعنا والتي لم نستمع اليها الا بعد ما اتفتحت البلاعه الخراره اللي اسمها 25 خسائر و25 زفت و25 ضرايب. يعني ايه اقليات؟ اقليات دي لما يكون في مجتمع عايش فيه مجموعه من الناس، جزء صغير منهم مختلف عنهم بشكل او باخر، زي مثلا لما يكون في مجتمع اغلبيته من المسلمين وبعدين في مجموعه صغننه عايشه في وسطهم من المسيحيين، مجتمع اغلبيته من البيض وعايش في وسطهم شويه سمر، مجتمع اغلبيته رجاله وستات بيتجوزوا بعض وسطهم شويه كده عايزين ايه من ده على ده في ده في ده ندقنه وفتله مسمار في دبله. كل دول بيتقال عليهم اقليات، وانا الحقيقه لا اؤمن بهذا اللفظ ولا اؤمن بهذا المصطلح، لان شايف ان استخدامه بيزرع في نفس الانسان قدر كده من التعاطف مع هذه المجموعات، بينما المفروض اللي يحصل العكس. اول ما تبص للناس دي تشعر على طول بالاشمئزاز والقرف. وانا بصراحه الانسان بالنسبه لي بينقسم الى نوعين: مواطن شريف او اشكال وسخه. المواطن الشريف ده هو بقى ايه؟ مواطن بقى الاسمر كده ابو كرش دوت اللي بيحب السيسي. هذا المواطن اعجوبه، مواطن لا عقل له، ما عندوش افكار، ما عندوش اراء، ما عندوش توجهات، انسان مريح. الاسلام بالنسبه له هو الاسلام بتاع الدوله، الوطنيه هي الوطنيه بتاعت الدوله، وجهات نظره وارائه في الحياه بياخدها من كائنات الكهروصوتيه والذبذبات اللي بيعملها ناس زي احمد موسى وزي عمرو اديب وزي الحاجات ديت. هو ده المواطن الجميل اللي احنا بنحبه، المستنسخ، لا تحتاج ان تدخل معه في نقاش لكي تعرف وجهه نظره، هو باين عليه من بره، تشوفه كده من بره تعرف على طول هو ده بيحب ايه وبيكره ايه وايه موضوعه. هذا المواطن الطيع الذي يسهل شحنه وتعبئته ما بين مراكز التجنيد الاجباري ومشاريع القوات المسلحه وصناديق الاقتراع. هذا المواطن اللي هو نتاج سنوات طويله من الهندسه الوراثيه والشؤون المعنويه، الحرب النفسيه. جاي انت دلوقتي عايز تبوظه لي، تعلمه لي النقاش وتعلمه لي قله الادب والسفاله. هذا المواطن اللي اعقد نقاش ممكن يكون دخل فيه في حياته هو انه احمد فتحي يلعب باك ليفت ولا يلعب قلب دفاع، عايز انت تاخده وتدخله في نقاشات حوالين الهويه الجنسيه والدينيه والعقائد والملل. وبعدين حقوق ايه اللي هنديها للاقليات؟ واحنا اصلا بندي حقوق للاغلبيات يا ولاد. المجتمعات اللي بيعيش فيها ناس متنوعين ومختلفين وعايشين جنب بعض ونتقبل الاختلاف ونتقبل دي مجتمعات قذره زباله ما بتغسلش بعد ما تعمل كاكاه. وعايزين تبقوا زيهم، الاخ بينام مع اخوه هناك، عايزين تبقوا زيهم، عايز تنام مع اخوك، انت عايز تنام مع اخوك، ما انت اصلا بتنام مع اخوك، ما انت بتعيش عند امك لحد ما عندك 33 سنه عايش زي العيل في سرير الطفل، وبعدين تروح تتجوز واحده تنام جنبها زي اختك تقول لك اتاخر يا اخويا والنبي، واحده ست تقول لجوزها يا اخويا، تتجوزوا ولاد خالاتكم وولاد عمامكم وتبقوا شبه بعض كده مش عارفين بعض من بعض وتخلفوا عيال شبه بعض وعيالكم ودن واحده وعنده مطرح مناخير وحنفيه. والله شعب انسيست غريب والله. بعدين موضوع الاقليات ده اصله مش عرقي بس، ناس من شعوب ثانيه فتيجي تعيش في وسطنا فيبقى هم اقليات. لا، في اقليات عايشه في وسطنا على فكره، ودول اخطر لعلمك، هم اقليات بس هم زينا، يعني هم مش زينا وعاملين نفسهم زينا بس هم مش زينا، واحنا عارفين ان هم مش زينا مع ان هم زينا. واحده مثلا عايشه في شقه لوحدها ومش متجوزه، ما دي اقليه وفي منها كتير ومستخبيين. اتنين شباب في علاقه استغفر الله العظيم في علاقه وهم مش متجوزين، ما ده برده موجود. راجل مثلا ما بيضربش مراته او بيعملها كويس، ما ده برده اقليه وموجوده وسطينا. كل المجموعات دي اخطار بتهددنا، تطرح في عقل الاطفال ابنائنا زهرات وزهور الاسره تساؤلات احنا ما عندناش ليها اجابه. يعني ابنك لما يجي يقول لك هو ليه طنط ساميه عايشه لوحدها يا بابا، انت ما عندكش رد، فازاي تنزع هذا التساؤل من عقل الطفل؟ مش هتقدر تنزع التساؤل من عقل الطفل، بس ممكن تنزع طنط ساميه من العماره، خلي البواب بقى يقرفها في الطلعه وفي النازله وهكذا، عشان نحافظ على هويتنا احنا بقى وشعبنا احنا بقى وعاداتنا وتقاليدنا. طبعا يجي واحد بقى متخلف يقول لك بقى الحل ان احنا نقتل كل الناس دي. لا طبعا يا حبيبي، نقتل مين يا حبيبي؟ مش عشان عيب ولا حرام ولا غلط ولا عشان نخاف ولا ما كده، بس عشان احنا محتاجين هؤلاء الاقليات. طبعا محتاجينهم. يجي بقى واحد متخلف تاني يقول لك احنا محتاجينهم علشان هم دول اللي هيشتغلوا سواقين وفراشين وكناسين وكده. صح احنا محتاجينهم في كده، بس ممكن يكونوا مفيدين في حاجه افضل من كده مليون مره. يا متخلف انت وهو. من ضمن الفوائد المهمه جدا للاقليات بيساعدوا المواطن الاسمر ابو كرش اللي بيحب السيسي دوت على ان هو يعرف هو مين وهو فين. ان هذا المواطن طالع ميتين اللي جابوه، فقير ومش لاقي ياكل، بهدله في الاقسام وتلطيش بالاقلام، بهدله في الاقسام وتلطيش بالاقلام، بس على الاقل مش مسيحي. شوف بقى المسيحي وعلاقته بالدوله وكده اهوت فيحمد ربنا، يشعر بالتميز والاطمئنان. عنده فشل كلوي، فيروس سي، التهاب في المفاصل والتهاب في البروستاتا وضعف انتصاب، بس على الاقل مش شاذ. نشوف الشاذ ونشوف الدوله بتعمل ايه في الشاذ ويحمد ربنا ويقول
الحمد لله ان مش كده. انت كل شويه تطلع شويه منهم وتوقفهم كده وتلطش لهم بالاقلام قدام المواطن الاسمر، فالمواطن الاسمر اولا بيخاف منك، ثانيا بيحمد ربنا ان هو ما هوش هذا الضحيه يمشي عدل بقى وينبط ويقعد بقى ساكت. طب هل في طريقه تخلينا نقدر نقلل حجم المشاكل اللي بيتسبب فيها الاقليات ومطالبتهم بحقوقهم وكل الكلام دوت، في نفس الوقت نستفيد منهم؟ طبعا في حل، وزي ما قلت لكم قبل كده مليون مره كل مشكله وليها حل، بس نتحلى بالشجاعه، وهي الشجاعه دي اللي والله العظيم اللي هتخلينا نقدر نقفز بالبلد دي قفزه. والله العظيم ما هتشوفوا البلد دي تاني الناس هتيجي تبص ايه ده مصر فين مصر فين، مصر قفزت والله العظيم واحنا قفزنا وراها. انا كنت تقدمت بمشروع لوزاره السكان والاسكان والانسان، ما اعرفش ليه المشروع يعني لم يقابل بالاهتمام الكافي، مع اني بتكلم كاخ كبير وكلامي غير ملزم، بتكلم كأخ كبير وكلامي غير ملزم، مع انه صح بس غير ملزم. بس يعني ما علينا، يمكن يكون هم عندهم يعني التزامات اخرى، انا مقدر يعني حجم المسؤوليه. بس عموما هو المشروع دوت كان متمحور حوالين فكره اساسيه، الا وهي دمج كل انواع الاقليات اللي موجوده في مصر وتحويلهم الى اقليه واحده. يعني انت عندك انواع كثيره من الاقليات عايشين في مصر، في اقليه دينيه بهائي مسيحي بوذي هندوزي مجوزي لا ديني، استغفر الله العظيم، اشكال قذر زباله ملحده قذر زباله. عندك نوع تاني من الاقليات زي الاقليات الجنسيه، مرأة بقى مثلي متحول متشقلب ال جي تي بي وكل الوساخه ديت، ده نوع وده نوع. وعندك انواع تانية اقليات عنصريه عرقيه، وعندك اقليات اجتماعيه وهكذا. انت بقى تاخد كل هذه الاقليات وتقول له لا بص خلاص انت ما عدتش اقليه دينيه، انت اصبحت اقلاوي. يعني ايه اقلاوي؟ يعني اقلاوي عمومي، فيبقى المسيحي مع الاسود مع ال جي تي بي مع اللي عايش لوحده مع ابو بوني تيل، مع اي انسان بيفتقد لنوع من انواع الحقوق يندمج مع كل البشر اللي في نفس هذه الخانه ويبقوا كلهم اقلويون. وتنصهر بقى كل هذه الشخصيات في خانه وبوتقه واحده، هي بوتقه الضحيه، ويبداوا يتكلموا عن نفسهم جميعا بلغه الضحيه وبلهجه الضحيه، وتجيبوا وتطلعوا في التلفزيون عند وائل الابراشي بالساعتين وبالثلاث ساعات ويقعد يتكلم عن مشاكله ويقول لك احنا بنعاني وبنطالب عايزين حقوقنا عايزين نتعامل نفس معامله الاغلبيه، بس ما يقولش مشكلته ايه، يتكلم كده وخلاص. والمواطن الاسمر يقعد يتفرج ويحس كده انه هذا والله الحمد لله ده في حد اهوت عايز الحقوق اللي عندي اللي هي ايه، ما هو محدش عارف، فهي كده حاجات في الهميوني. بدل ما تيجي تغب على حفله فيها 50 مثلي تقبض على 50 مثلي ولا بتاع تحطهم في السجن، حط معاهم 200 بهائي، حط معاهم 300 فيمينست، حط معاهم 400 افريقي ولا موزمبيقي ولا اي حاجه، وينزل الخبر في الجورنال تاني يوم القبض على 1000 اقلولاوي، مش عارفين هم مين، مش عارفين هم اتقبض عليهم ليه، بس عارفين ان هم اتقبض عليهم. فانا كمواطن اسمر انبسط ان هو في ناس اتقبض عليهم وهم حاجات اشكال وسخه كده وخلاص، مش مهم اعرف هم ايه بقى، مش لازم بقى اعرفه بقى انه ده مثلي وده بياخد وده، ما انا مالي. الطريقه دي يبدا مع الوقت هؤلاء الاقلويون كتر الحديث عن مشاكلهم بهذه الطريقه يبداوا هم كمان نفسهم ينسوا مشاكلهم، ينسوا هم اصلا كانوا ايه الموضوع، كنت عايز ايه اصلا، ايه الحقوق اللي انا كنت عايزها، مفيش اصلا، لانه مفيش مسارات اصلا للحوار. انت مش بتتكلم في اجراء معين ولا قانون ينفع تعديله، انت بتتكلم في الحنحني في الهلاويلي، ويبدا يترسخ جواهم الشعور فقط بالقهر وبالضعف وبالهوان وبالذل. هذا الشعور هو اللي هيستحوذ عليهم ويبقى هو الشعور المسيطر على لغه الحوار وعلى طريقتهم في التعبير عن مشاكلهم. ومع الوقت هيبدا هذا الشعور بالقهر يتسلل الى ناس اكتر، ويبدا ناس اكتر تنتمي الى حاله الاقلويون ديت، فيبدا ناس كتير مصريين من جميع الاطياف والاعمار وكده يشعروا بان هم اقليه، وده شيء عظيم. اوعى تخاف، هو ده المطلوب بالظبط، هو ان كل المصريين يشعروا ان هم اقليه وكل المصريين يشعروا ان هم ضحايا، بس مش عارفين هم ضحايا ايه، ويعبروا عن نفسهم طول الوقت بهذا الشعور الخانع والذليل، يفقدوا الامل تدريجيا في قدرتهم على تغيير اي شيء، ويبداوا يحسوا ان هم كلهم واحد على قلب رجل واحد في الخرا. ما اقدرش اوصف لكم كميه المعجزات اللي ممكن نعملها بشعب بالكامل بيعاني هذه المعاناه. أتمنى تفعيل هذا المشروع قريبا حتى نتمكن من تنظيف العقل الجمعي الوعي الجمعي المصري من التساؤلات اللي بتنغص عليه عيشته الهانئة والهادئة، التساؤلات اللي ليها علاقة بالآخر والاختلاف والتقبل وكل الكلام الحمصي دوت. هذا الشعب الذي لم ولن يجد من يحنو عليه لابد أن يرقد في سبات عميق ويستسلم ويتقبل فكرة إنه مصيره لم يعد في يده. هذه الفكرة حتى لو كانت غير صحيحة لابد علينا إن احنا نزرعها في عقل المصريين، إنه مصيرك مش في إيدك، خلاص بقى نتحول بقى الى ايه، شويه فوم تنفخه كده يطير معاك في الهواء ونتفرغ احنا بقى ايه نشوف شغلنا بقى. والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله من برنامجكم المفضل والعظيم والجميل اخ كبير. سلام عليكم.